هذا اللي قدامكم هو اغرب وارخص عصير بالعالم. اليوم اني بشوارع الفضل وراح اشوفكم شاب بهاي الفروع يسوي كوكتيل غريب وبسعر اغرب. صوفي، شلونك حبيبي؟ ترى الكوكتيل مالتك وصل من الفضل الموزمبيق، الصيت مالته، شنو السالفة؟ الكوكتيل يسووه شكلين ثلاثه، انا اسوي اياه 10 انواع سكنونو. يابا، قال لي عندي مفاجاة قبل ما تذوق او تشرب اي شيء. كل عام وانتم بخير سكنونو. شكرا جزيلا صوفي. ربي يعطيك صحة وعافيه. هسه نبدي بالخلطه السرية مال صوفي، يلا صوفي. اول شيء راح نخلي التين، هسه حنخلي افوكادو. حقيقي. هذا اناناس، نخلي المانجا ونخلي الخوخ، نخلي حامض، وراه نخلي برتقال، هذا المشمش، هسه حنخلي الموز. ها، شنو الثلج؟ صب لي اخوي. بس كيف؟ هذا مبروش كاكاو عمي. وفراوله. هذا القلاص ببيش؟ ربع دينار. ربع دينار بس. لك صوفي، لك فنان، بربع شنو معود؟ شلون يصرف؟ الحمد لله. الحمد لله. واللي يريد اكبر من هذا قلاصه بالربع؟ موجود ب 500 وموجود ب1000. القريب اللي نجربه ب5 صار ب1500، الله يديمك يا رخص. بي كيك وبي نوتيلا. المطر.